القطار ديال الدرجة الاولى واللي ما فيش ادنى شروط ديال الراحه. باب ديال la porte de communication اللي في الوسط اللي كتفصل ما بين باب الخروج والمقصورات غير موجوده. هاد الشوهه ديال هاد الباب ديال الاله ديال شي حاجة حتى هي مفتوحه. بيبان في واحد الحالة يرثى لها. انتم كتشوفوا، كنتمنى بانه السي الخليعي يركب في القطارات ديالو اللي كيتباهى بهم ويجي ويقول لنا بانه هاد القطارات هادو راهم في المستوى ديال هاد الشيء هذا. هذا عار، هذه درجه اولى يا السي الخليعي، السي الخليعي. هذا مرحاض، ما كاينش حتى الروبيني، كاين tuyau، ما كاينش الماء، الماء ما كاينش، ها الماء ما كاينش. السي الخليعي، من العار انك تقول انه الناس وزيادة استعمال المواطنين للقطار. وهذا لو كان عندنا قطارات اخرى خاصة وتدخل في المنافسة ما كانش حتى واحد من المغربي ما كان غادي يركب في القطار ديال المكتب الوطني للسكك الحديديه، نظرا لهذه الحاله، لهذه الوضعية الماساوية اللي كيتوجد عليها. من العار، حشومه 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 حشومه.